ألف مبروك للي فازوا ويانا بالحلقة، وهم أسماء وزينب ومريم وسجا وانتصار وغفران ومصطفى. وللاشتراك بالبرنامج أرسلوا كلمة اربح برسالة قصيرة على الأرقام الظاهرة على الشاشة. اربح الملايين الليلة 1:00 بعد منتصف الليل بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.